يعني تخيلي انا وصلت معي اني اروح عند دكتور نفسي واتعالج. اب كان عم يغتصب بناته الخمسة. خلال مسيرتك المهنية شو أكثر قضية أثرت فيك نفسياً؟ قضية أثرت فيني هي أب كان عم يغتصب بناته الخمسة، اغتصاب وتحرش. هاي القضية أثرت فيني لدرجة أني أنا صرت أتعالج نفسياً، وضلت المحاكمة 8 سنين، وبعد 8 سنين وصلنا على الجنايات، ويعني ما ضل شيء ما جربوا، واسطات وقصص وتهديد للبنات، انه ضغطوا كثير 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 الاب واهله تي يرجعوا البنات يسحبوا الدعوة ليقولوا انه كذبوا لما بعرف شو. بس الحمد لله قدرت وصلت بعد 8 سنين لحكم 120 سنة حبس على الاب، هي اول حكم بالجمهوريه اللبنانية بيكون هالقد عادل، وعلى الام 80 سنة لانه كانت بتعرف وعم تتستر على الام.